السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم عبد الفتاح بوبكري، تحياتي لجميع المتتبعين داخل وخارج أرض الوطن. هذا الفيديو هذا فيه هذا العود هذا بوحدو الإخوان، بالوريقات ديالو ناضي. بالنسبة للمرقد ديالو كيتواجد في خريبكة، والثمن ديالو تعطات فيه 160,000 ريال، 8000 درهم، 800 دولار او 800 اورو. المهم الاخوان اللي بغى يتوكل على الله، المرقد ديالو خريبكة، عرفتو باللي عنده الاوراق، عرفتو الثمن ديالو، الله يسهل على كل واحد. المهم بقى ليا دابا هذا كنت بارطاجيت في واحد الفيديو مع الجماعة، ما كانش باين مزيان في الصورة، مولا عاود صورو وصيفط ليا وبارطاجيت معكم. الاوراق راه صيفطهم ليا، ولكن ملي كنت بارطاجيتهم في الفيديو الاول ما بغاوش يدوزو، خصو يعاود لهم تصويره اخرى جديدة عاد ديك الساعة يدوزو، واللي بغاهم غادي يشوفهم. راه المهم راه شفت انا الاوراق الزيادة 2010، والله يسهل على كل واحد الاخوان. اللي بغى شي حاجة يتوكل على الله، النمرة قدامكم تواصلوا معاه. بقى لي نعطيكم النمرة ديالي اللي بغى يبيع شي حاجة، 06 30 38 34 10. دوزو بخير الى فيديو قادم ان شاء الله. تحياتي للجميع واستودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه.